يا شباب، بالنسبة لتحديث واتس الايفون، انت كل اللي عليك ان انت لما النسخة تطلب منك تحديث هتفتح الفيديو اللي ظاهر قدامك ده او اللي انت بتتفرج عليه ده. هتلاقي اللينك اللي موجود اللي انا بعلم لك عليه في الفيديو ده موجود في وصف الفيديو وفي الكومنت المسبب. كل اللي عليك اللي انت تفتحه هيجيلك الصفحة دي، هتدوس على علامة الاكس الصغيرة اللي جات لك ديت. طبعا هيظهر لك اعلانات، هتطلع لفوق شوية بالشاشة، هتلاقي بيقول لك استنى 14 ثانية. هما دلوقتي بقوا 11 وبيقلوا. هتستنى عدد الثواني المطلوبة منك، وبعد ما تستنى هتلاقي جالك كلمة تحت كده اسمها نيكست. انت تابع الفيديو هتفهم. بعد ما الثواني خلصت انا طلعت بالشاشة لفوق زي ما انت هتشوف دلوقتي، وهتلاقي كلمة اسمها نيكست. هتضغط على كلمة نيكست دي، هتوجهك لكلمة تانية برضو اسمها نيكست، اضغط عليها تاني، هتروح جاي موجهك لصفحة فيها اعلان. دوس على علامة الاكس اللي انا بعلم لك عليها دي. بعد كده هيجيلك نفس الصفحة تاني، هتدوس على علامة الاكس الصغيرة وتستنى برضو ال 14 ثانية اللي هو بيقولك عليهم. طبعا كل اللي عليك اللي انت تفضل في قلب الصفحة وما تطلعش منها خالص لغاية ما لغاية ما عدد الثواني يخلص، وبعد كده تبدأ بقى انت تطلع ماشي بره الصفحة وبتاع. فبعد ما الثواني خلصت هتطلع لفوق، هتلاقي برضو كلمة نيكست، تضغط عليها هتطلعك برضو هي لوحدها لكلمة نيكست تانية، اضغط برضو عليها، هتروح جاية موجهاك لنفس الصفحة. يعني هما بيبقوا تلات صفحات من دول. هتطلع لفوق شوية هتلاقي برضو بيجيب لك العداد. انت برضو كل اللي عليك اللي انت هتستنى الثواني دي. مش هقول تاني، لو طلعت بره الصفحة هتعيد من الاول تاني، فما تطلعش، خليك جوه الصفحة بتاعت التحميل لغاية ما الثواني تخلص. وبعد ما تخلص هيجيب لك برضو كلمة نيكست، وهنشوف دلوقتي احنا هنعرف نحمل ازاي. هتطلع لفوق برضو نفس القصة، هتضغط على نيكست هيوديك لنيكست تاني، اضغط عليها واضغط بقى على علامة الاكس اللي قدامك دي، وجهك للصفحة اللي هو اللي قبل الأخير. تطلع لفوق شوية كده هتلاقي بيقول لك الكابتشا، ان انت تتحقق من الكابتشا بتاعتك. فانت كل اللي عليك هنا هتلاقي مربع صغير كده جوه علامة صح، لو ما جاتلكش لوحدها دوس هنت عليها زي ما انت شايف كده، علامة الصح ديت هتلاقيها في مربع صغير. هتطلع لفوق برضو هتلاقي كلمة اسمها نيكست، اضغط على كلمة نيكست ديت هيوديك لصفحة كل اللي عليك فيها ان انت تستنى 10 ثواني وتصلي على النبي طبعا. هتستنى ال10 ثواني دول، بعد كلمة هتلاقي كلمة تحت كده اسمها يرجى الانتظار هتتشال، وهتلاقي كلمة بتاعت متابعة، اضغط على متابعة وهيجيلك اعلان، اطلع من الاعلان على طول هتلاقي صفحة التحميل، دوس التنزيل. وبكده انت النسخة اشتغلت معاك والنسخة نزلت والتحديث اشتغل معاك بدون اي مشاكل. وبس كده اكون خلصت طريقة التحميل، ودي اهم حاجة عشان الناس بس اللي ما بتعرفش تحمل وكده. واسيبكم بقى مع شرح الفيديو. سلام.